السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد بتسيير الصيانة. كما شفنا سابقا، شفنا مفهوم تسيير الصيانة، شفنا شنو هما القواعد الأساسية باش تكون عندي تسيير مزيان في الشركة. شفنا بعض الأنواع ديال تسيير الصيانة، لا سيما الصيانة التصحيحية اللي هي la maintenance corrective والصيانة التوقعية la maintenance préventive، والفرق بيناتهم والحوايج اللي خاصني ندير الى اخره. قبل ما ندخل في الادوات اللي تنخدم بهم في تسيير الصيانه، في la gestion de la maintenance، بغيت نشير لواحد الاداة اللي مهمة وخصصت هذا الفيديو ليها. هذه الاداة هي الهيكل العظمي ديال جميع الادوات اللي تنخدم فيهم في la gestion de la maintenance industrielle. يعني اي اداه اللي تكون اداه متشعبة بحال شكل ديال l'AMDEC، بحال شكل ديال TPM، نقدروا نسموهم عبارة عن فلسفات داخل الفلسفة العامة ديال la maintenance. يعني هي نوع من التدبير ديال la maintenance، ماشي غير التسيير. بحال كما قلت l'AMDEC، la TPM، اللي بغينا نزيدو شوية كبر، يعني نهضروا على تسيير او تدبير من مرحلة متقدمة بحال la méthode Kaizen، la qualité totale. يعني اي حاجه، اي اداه ولا اي فلسفة تنخدموها في تسيير او تدبير la production، يعني الانتاج ولا الجودة ولا الصيانه، la maintenance، ولا اي حاجة في ال domaine industriel وحتى في النواحي الاخرى، تتقوم على هاد l'outil، على هاد الاداه. يعني هاد الاداة هو اداه مهمه، خاصنا نفهموها، خاصنا نفهموا la philosophie ديالها، الفلسفة ديالها، خاصنا نفهموا السياسة ديالها اللي قائمة عليها باش نقدروا نفهموا الادوات الاخرى والطرق الاخرى اللي تنستعملها في la gestion de la maintenance industrielle ونطبقها. يعني اللي تشبعت بهذا الشيء اللي غنهضر عليه دابا غنطبقها. هي واحد الاداة سهله. يعني دابا فاش غندخل ليها تقول لي تتهضر على PDCA. Oui، تنهضر على la PDCA. Alors هنا c'est عاودت نحاول نفكرنا في ال plan de maintenance. هنا كما قلت هضرت، درت introduction sur la maintenance industrielle وهضرت عليها، هضرنا عليها les formes de la maintenance، هضرنا على la maintenance corrective وال maintenance préventive، اللي تنعاود نفكركم في ان ما يمكنش نقيم واحد la maintenance préventive بلا ما تكون عندي une maintenance corrective مزيانه، مزيانه بزاف، ب les enregistrements ديالها، بكلشي ليها، باش تقدر تعطيني واحد l'historique اللي نبني عليه الخدمة ديالي، plus des mesures اللي تكون خدتهم déjà باش اللي بغيت ندير la maintenance conditionnelle من بعد. مهمة مهمة عندنا. كما كنت قلت سابقا انني غنهضر على انواع اخرى ديال ولا الادوات ديال la maintenance، les outils d'amélioration maintenance. واول outil اللي بالنسبة لي انا مهم هو la roue de PDCA de Deming. PDCA مهمة جدا باش نفهم la maintenance. ندوزو la roue de PDCA ونحاولوا نفهموها جميع. Alors l'amélioration continue، لاحظوا انا فاش هضرت على les outils d'amélioration en maintenance سميت l'amélioration continue، l'amélioration continue يعني التنمية الدائمة او التنمية المستدامه. التنمية المستدامة اللي كنا تسمعوها مثلا في انشاء الطرق ولا في انشاء الغابات، لا، التنمية المستدامة عندنا حتى في la maintenance. نعم، في la maintenance. واهم اداه في التنمية المستدامة هي c'est la roue de PDCA ولا roue de Deming. اشنا هي هاد la roue هادي؟ اشنا هي هاد الرويده هادي اللي اصلا كما قلت واقفة عليها جميع الادوات، جميع الطرق اللي تنستعملها في la gestion la maintenance industrielle؟ اذا ببساطه هذه هي la roue de PDCA، جاية من P plan، D do، C check، A act. P D C A، P D C A. اذا نحاولوا نبداو من do، حتى ديما حنا تنبداو من l'exécution، ديما تنبداو من فعل. يعني ديما عندنا واحد الفعل تنديرو، هذاك الفعل، هذا الفعل اللي تنديرو، بحال اللي بغينا ناخذو مثلا بالنسبة لل maintenance، هذا الفعل اللي في ال maintenance يعني c'est l'exécution. يعني فاش ندير l'intervention sur machine، تنمشي تندير l'intervention sur machine، تنشوف اشنا هو المشكل وتنحلو. هنا bien sûr تنبقى في dépannage، تنبقى يعني ماشي تا تصحيح هي 100%، كما قلت تنبقاو في dépannage. اذا باش انا. تكون عندي واحد التنمية دائمه، واحد التنميه، بعدا نهضروا على التنميه، خاصني ولا بدا من بعدو ندير check، c'est analyser، يعني حلل، حلل، فعل حلل. اشنا هو الحلل؟ هي فاش درت انا do، فاش درت فعل خاصني ن analyser داكشي اللي درت. يعني هادي خسرات، علاش خسرات؟ عندي مثلا moteur colmaté، علاش عندي arbre désaxé، علاش عندي l'usure ديال ال roulement دغيا قبل ما نوصل مثلا la durée de vie ديالها اللي محددها ال constructeur، علاش؟ Même فاش ندير l'exécution في ال préventive، فاش تنحيد مثلا واحد ال roulement ولا تنحيد واحد l'engrenage ولا تنحيد واحد ال courroie، تنشوف ان هذيك، واش هذاك ال roulement، واش داك ال courroie، واش vraiment c'est la durée de vie ديالو هذيك ولا اللي عطاه construction ولا لا، حيت يقدر يكون الحالة اللي تنخدم فيها انا ماشي هي الحالة اللي بنى عليها ال constructeur ودارها ال roulement. يقدر يكون عندي يا اما الحالة شوية يعني à l'aise par rapport لهداك الشيء اللي دار هو، يعني نقدر نخدم بها اكثر، تقدر تكون شي حاجة مزيره كاع بزاف واللي تت dégrader لي انا la matière، يعني تخرج على ال produit ديالي بسرعه. هذاك الشيء علاش انا ديما خاصني نحلل هذاك الشيء اللي تندير. هي اي intervention préventive ولا corrective درتها خاصني ولا بدا ندير تحليل، check. هاد check اش يدير؟ تعطيني نتائج، مجموعة من النتائج اللي تدخلني ال acte، و acte c'est agir et réagir vis-à-vis لهادشي اللي خرجت من هنا. يعني خاصني بحال اللي عندي واحد، نقدر نسميها مثلا واحد ردة الفعل، ردة الفعل على هاد حلالة، النتائج ديال حلالة. علاش هادشي كاين؟ واش خاصني ندير باش نحل هاد المشكل اللي كان عندي؟ مثلا واحد المشكل اللي دايما تيبان ليا، دايما تيبان ليا، دايما، فاش جيت انا بديت نحلل، راه ها من جاني، ها هو ال source ديال ال problème، ها هما les causes ديالو. مثلا parmi les causes، من الاشياء اللي تعطينا هاد المشكل هو انني لقيت مشكل ديال الغبره. اذا ماشي تنقول مشكل ديال الغبرة oui صافي عرفتو صافي، لا، خاصني ندير رده فعل vis-à-vis هذاك المشكل ديال الغبره، يعني خاصني ندير واحد nettoyage. Alors فاش ندير مثلا داك ال nettoyage مزيان، امتى غدير nettoyage؟ واش مرة في الشهر؟ واش مرة في السيمانه؟ واش مرة في trimestre؟ مرة في semestre؟ امتى غدير هذاك ال nettoyage؟ Bien sûr ال nettoyage ديال كل machine ماشي بحال بحال، ال nettoyage ديال la machine X ماشي بحال la machine Y. اذا فاش تندير هاد القضية ديال امتى تندوز ال planification، planifier. فاش نقول planifier يعني خاصني نحدد الوقت اللي غندير فيه الخدمة ديالي، يعني خاصني ندير تخطيط ولا خططه. سمحوا لي، مرة تنخدم المصدر ومرة تنخدم الفعل، المهم هو اننا نفهمو. المهم كما قلت خاصني ندير التخطيط ديال هاد ردود الافعال و اللي نتجت هنا، خاصني نخططها. فاش تنخططها تيجيني واحد ال plan de maintenance ديالي، تنقاد ال plan de maintenance اللي كنت خدام به، تن modifier فيه l'intervention رقم 1، تن modifier فيه l'intervention رقم 2، تن modifier فيه l'intervention رقم 3، وغادي بحال هكا. هادو فاش ندير هاد modification تن modifier فاش au niveau d'échéancier، هضرنا عليه في la maintenance préventive، في ال périodicité، يعني امتى غيدار، يعني اشنا هو هذا تيولي عندي date جديدة، وهذا تيولي عندي date جديده، وهذا date جديده. Bien sûr une fois توصل هاد la date اش تندير؟ تندير l'exécution، تنمشي تندير الخدمة اللي مطلوبه مني في هذيك la date. Alors فاش ندير l'exécution اش خاصني ندير من بعد؟ يعني هاد l'exécution هي do، اش خاصني ندير من بعد؟ خاصني نعاود ندير c'est check، تحليل، ونعاود ثاني ندير رد فعل، ونعاود ثاني ندير التخطيط، وهكذا دواليك. يعني خاصني دائما نخدم. علاش؟ هاد الخدمة هي اللي غتدور ليا هاد la roue، هي اللي غتدور ليا هاد الرويضه، وهاد الرويضه كما تشوفوا هنا طالعه في عقبه. Alors باش نوصل لل progrès، يعني باش نوصل لل progrès، هاد ال progrès هذا يعني l'amélioration، خاصني نبقى continu دائما ندير هادشي. يعني اي فعل درتو نحللو، ندير ردود فعل مزيانه ليه، نخطط داكشي النتائج اللي وصلت ليها، ونعاود ندير الفعل ديالها، ونعاود ثاني نحللها ردة فعل بالنسبة ليها، ندير التخطيط، وغادي بحال هكا باش نوصلوا l'amélioration continue، باش نوصلوا لي تنسموها حنا la maintenance de zéro défaut، la maintenance de zéro défaut, c'est chasser les interventions correctives. Chasser يعني واحد غيصطاد هذوك les interventions correctives ما يبقاوش، باش نحاول ندير la maintenance préventive. Bien sûr ما تنقولش ما يبقاوش، حيت هضرت في la maintenance corrective ان ماشي كاع les interventions غنرجعهم préventives، ما يمكنش. علاش؟ المشكل ديال le coût ديال الثمن، حنا غنشوفوها فاش غنشوفوا مثلا l'AMDEC، غنشوفوا مثلا واحد la grille ديال انه ولا راه اللي كانت عندها واحد درجه الحرج صغيرة اللي مشيت رجعتها préventive غنخسر. المهم قلنا باش نوصلوا لل progrès، وكما تنقول الدراري عندي في القسم ولا les formations اللي تندير مع الناس في les sociétés، تنقول لهم ودي عافاكم غير اللي ما قدرتيش دير دور la roue باش تمشي لل progrès، على الاقل دير هاد l'option keep. هاد l'option keep اللي ما تنديروهاش، يعني انا فاش تنكون غادي طالع غادي la formation l'amélioration continue، تنكون فرحان وكذا وهذا وباغي نخدم، واحد الوقت تنعيا ولا ما تعرف اش غيوقع عليك، صافي يطلع لك في الراس، و au moins keep، يعني keep c'est حافظه، يعني نحافظ على داك الشيء اللي وصلت ليه، وصلت لواحد 50% ولا 40% نخليها، ماشي نعاود نرجع، ماشي تاني نعاود نخلي كلشي حتى le système ديالي ولا rodé ولا غادي وفق واحد السيروره، ونجي انا تاني نعاود نخلي كلشي وعاود كلشي تاني هاد الرويضه ديالي تعاود ترجع للور. تنظن ان مفهوم. المهم اللي كان شي سؤال ولا شي حاجة جاوبوه ليا في تحت ديال الفيديو، كانت شي ملاحظة قولوها ليا، وتنعتذر ان عندي وقت شوية مزير ما جاوبتش الاخوة والاخوات اللي كانوا علقوا على الفيديو السابق. ان شاء الله غنلقى شي وقيت ونجاوبكم، وسمحوا لي بزاف. اذا نكملوا. Alors بالنسبة la maintenance، عندنا pour maintenir، يعني باش نصون مزيان il faut améliorer، يعني باش ندوز le niveau ديال la maintenance conditionnelle خاصني ندير amélioration، باش ندوز la maintenance prédictive ولا proactive. وانا ما بغيتش ندخل هاد التعقيدات فاش هضرنا على les formes proactive، prédictive ولا proactive، يعني soit basée sur des mesures بحال الشكل conditionnel mais في واحد الشكل واحد اخر، وال proactive basée sur des philosophies de la gestion et du management. Alors باش نوصل لهادشي خاصني l'amélioration، خاصني نطبق هاد la roue de PDCA. بالنسبة لنا حنا في ال maintenance، هذه proposition كنت خدتها من واحد ال diapo ديال واحد الاستاذ مغربي ومثاليه على السمية ديالو، مو تنشكر من هذا المنبر. غنمشيو l'exécution. Alors فاش نقول exécution، exécution يعني كما قلت exécution d'intervention، contrôle حتى هو exécution، enregistrement فاش نشد document وتنكتب l'intervention ديالي فيه اش درت واش درت واش درت هما les travaux réalisés، راه حتى هو exécution. هادشي كامل داخل ليا في do. اذا ملي تندير هاد exécution contrôle enregistrement خاصني ندوز la phase ديال check، يعني نشوف les mesures ديالي ندير لهم des calculs، بحال مثلا في la méthode AMDEC ندير des modélisations كيما مثلا في TPM، TPM فيها des calculs فيها des modélisations، ندير des analyses de données يعني les enregistrements اللي لقيت و les contrôles. Alors اشنا هما الحوايج، علاش عطاني في هاد l'enregistrement اللي كتبتو بحال هكا، alors كاين هاد المشكل، علاش هاد المشكل عندي، نبدا نخدم شوية مثلا diagramme cause effet اللي تنسميوه les 5 M ولا les 6 M ولا les 7 M ولا كيما تيسموه ايشيكاوا. نخدم les outils de l'amélioration continue باش نجبد les résultats، النتائج، باش نجبد les résultats اللي هما النتائج. هاد النتائج هما اللي تعطيوني actes، هما اللي تيعطوني des améliorations، يعني كيفاش خاصني نطور باش ما يبقاش عندي هذا المشكل، l'optimisation، l'actualisation ديال كما قلت ديال le plan de la maintenance. يعني واحد الحاجة كانت تندير لها l'intervention على كل 6 mois، بان لي انا احسن ندير عليها كل 3 mois، ولا بان لي احسن نخليها مرة في العام. يعني هادشي كامل ما تنجبدوش غير هكاك من راسي، تجبدو من هادي، من l'exécution contrôle enregistrement، وخاصني ندخل calcul modélisation analyse عاد باش amélioration optimisation actualisation. واحد القضية اللي غنوقف هنا وغنهضر عليها وغنشير ليها مزيان، هادشي ما يمكنش يوقف. وتنخاطب هنا les responsables. اش تنكتب هنا؟ هادي c'est management، ياك؟ management participatif، participatif. خاصني نكون غلطت في شي حاجة. participatif. Alors ملي ما كانش عندي تدبير مشترك وتشاركي، اللي كان عندي ما كانش عندي تدبير تشاركي، يعني فيه le responsable، فيه ال chef d'équipe، فيه technicien، فيه كاع الناس ديال la maintenance. ما تنهضر في la maintenance، mais راه نافع في كلشي. اللي ما كانش نديرها ما يمكنش ندير، يعني دوها هو غيديرها الناس اللي غيديروا les techniciens، mais l'enregistrement شكون اللي غيدير ليه l'analyse؟ Le contrôle شكون غيدير ليه l'analyse؟ Alors في l'analyse كاين شي حوايج اللي غيكون ما فهمتهمش، اللي فهمهم هذاك ال technicien، يعني خاصني ولا نرجع عليه. كيفاش غنرجع عليه اللي ما كانش management participatif، اللي ما كانش عندي واحد الجو اصلا تشاركي؟ جو تشاركي ماشي تنقول انا تقهوى معاه ولا دير معاه، mais جو تشاركي هو اننا خدامين pour باش نوصل لواحد الهدف اللي هو l'amélioration، هي التنمية ديال le système. اذا قلت من وراء acte عندي plan P و plan تقسم ليا ثلاثه، c'est l'ordonnancement، la planification راكم عارفين تقسم ثلاثه. C'est l'ordonnancement، يعني تنشد هذوك les tâches اللي بغيت ندير ولا هذوك les interventions، هاد l'amélioration، l'optimisation، l'actualisation اللي درت تنحطها في le temps. هادي خاصها دار في le temps X، هادي في le temps Y، هادي في le temps Z. وغادي القضية خاصني ندير des préparations pour le lancement، يعني خاصني نشوف اشنا هما les pièces اللي خاصني، شكون اللي خاصني normalement، les ressources humaines اللي خاصيني، les ressources matérielles اللي خاصيني، ندير préparation باش ندير هذيك ال modification، ندير هذيك l'optimisation، ندير هذيك l'amélioration في ال système ديالي pour roder هذاك le système ديالي، عاد باش توصل الوقت ديال l'intervention وتنصوب un ordre de travail انه خاصو يدار، واش خاصو يدار، وتنعاودو نرجعو l'exécution. L'exécution ثاني contrôle enregistrement، من وراء contrôle exécution contrôle enregistrement تنشوف هذوك les données اللي عندي، تنشوف اش درت، اش داروا les techniciens، ainsi de suite، تندير des calculs، تندير des modélisations. علاش داك حيت كاين شي حوايج اللي qualitatives، اللي نوعية ما يمكننيش نحسبها، Alors خاصني ندير des modélisations، خاصني ندير des analyses. بحال مثلا كما قلنا les 5 M، تدير des analyses ديال les causes، تنشوف اشنو هما les causes باش نوصل اشنا هي ال cause racine، اشنا هو الجذر اللي دار لي هذا المشكل. فاش ندير هادشي توصل l'amélioration، l'optimisation، عاد باش نعاود ندير l'ordonnancement et ainsi de suite، وغادي عاود شوية pour arriver لهذاك التطور اللي باغيين. سمحوا لي كنت بغيت ندير فيديو صغير ساعة، تفلت مني شوية الوقت، وصلنا ل 20 دقيقة. تنتمنى ان هادشي يفيدكم. كانت شي حاجة قولوها. بالنسبة للناس اللي باغيين les indicateurs، ان شاء الله غنوصلوا les indicateurs ديال la maintenance. الناس اللي باغيين la TPM غنهضروا على TPM، bien sûr ما غنتعمقوش في la TPM، ما نتعمقوش مزيان في la TPM. المهم عندي هما نعرفوا le concept، معنى اشنا هي، اش باغيين نوصلوا من la TPM، وشنو هو le TRS، كيفاش نحسبوا le TRS، شنو هي، كيفاش تنقسموا الوقت، le temps، ainsi de suite. الناس اللي باغيين كما قلت les indicateurs، les méthodes، وهذا غنشوفوا l'AMDEC، غنشوفوا d'autres méthodes، surtout l'AMDEC اللي هي مهمة. و les indicateurs غنشوفوا la disponibilité intrinsèque، غنشوفوا la disponibilité opérationnelle، غنشوفوا ال MTTR، ال MTBF. هادشي كامل ان شاء الله غنشوفوه، يعني غير صبروا عنا وسمحوا لنا، وتنتمنى ان هادشي ينال ما عرفتش نقول. المهم تهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.